السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في المرأة الموفرة والمقتصدة، إن شاء الله تكونوا بخير مهنيين وفي صحة جيدة. اليوم يا البنات حبيت ننزل هذا الفيديو على غير المعتاد باش يعني نشاوركم في امر، وانتم ترجعوا لي في les commentaires وتدبروا عليا. لكن قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على رسول الله، تنساوش ال j'aime والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش. اما المشتركات شنو نقول لكم، عاودوا désabonner وني، ديروا désabonner، عاودوا abonner، لانه ما راهش يلحق الاشعارات، ما همش يلحق يعني الاشعارات عفوا المشتركين، يعني كي ننزل فيديو ما راهش يلحقكم اشعار. اذا عاودوا désabonner وني، عاودوا abonner وني من دار وجديد، وضغطوا على هذاك الجرس اللي فيه يعني الاولاني اللي فيه هذوك زوج ودنين من الطرف هكذا. كما قلت لكم يا البنات، انا حابة نشاوركم في امر يعني في نهاية الفيديو، الفيديو ماهوش طويل بزاف. حبيت برك نقول لكم يعني نبذه عن قناتي المراة الموفره والمقتصده. اللي تعرفني واللي تبعتني من الاول على بالها باللي كانت قناتي للطبخ والحلويات، يعني مده ربما 3 سنوات هكذاك، ثم توقفت سنة يعني لظروف حوالي 9 اشهر هكذاك، يعني لظروف توقفت وحبست العمل تماما، غير من غير من داك ندير post، من داك ندير شورت، مرة على مرة ندير فيديو ما باش قصير يا لو كان قصير. المهم حوالي يعني 9 شهور ما خدمتش. ربما هذيك المدة يعني خلات المتابعات وخلات يعني ينساوني وما عاودوش يتابعوني ولا. المهم نزلت المشاهدات رهيبة في القناة. عاودت خدمت من دار وجديد، عاودت بديت نخدم ودرت كملت في الوصفات، بعدها درت شوية روتينات، من بعدها بدلت l'activité تاع القناة، رديتها يعني نصائح توفير، تقسيم ميزانية وشهريه، ودرت بزاف تقسيمات للاخوات اللي تحب ترد الدين، اللي شهريتها قليله وعندها اطفال وعندها رضيع وعندها les cours et cetera. المهم يعني تدخلوا القناة تلقاو بزاف تقسيمات ونصائح على الذات وتطوير الذات، يعني parmi l'expérience ديالي ومن خلال الدورات يعني اللي نسمعهم ونسويفيهم انايا، يعني الحاجة اللي نتعلمها نحب نشاركها مع الاخوات. لكن اليوم يا البنات، كما شفتوا المرة اللي فاتت درت الفيديو الوجبات الشتوية. اليوم حبيت يعني راني نلم في الوجبات يعني مصوره، وجبات مصوره، ما حش ندير جدول مكتوب لكن مصور فيديوهات، درت لكم لقطات des extraits فقط. لكن اليوم يا البنات حابة نشاوركم نقول لكم est-ce que نخلي l'activité تاع القناة راح نخليها هكاك دروس ويعني نصائح وتقسيمات حول الميزانية والشهريه وتوفير الاموال الى اخره وتطوير الذات وتحسينها، ولا نديروا روتينات، ولا نكملوا في الوصفات، ولا نديروهم كامل en même temps. الراي يرجع لكم، يعني كما كتبتوا لي وكما كان يعني التعليقات الاقتراحات الاكثر، يعني الاغلبية الاقتراح، كي نشوف اقتراح عليه الاغلبية راني ناخذ به ورانا يعني راح نديرها كما حبيتوا القناة. لكن نتمنى اللي لحقتوا لهذه النقطة انكم تشتركوا في القناة وديروا ال j'aime للفيديو، ويعني تعاونوني وتدعموني كما يعني تمنيت انه رب يعني تدعموني كما دعمتوا ام عبد النور وحبيتوها، يعني عاودتوا من الصفر عاودتوا رفدتوها. لما لا يعني هذيك الفرصة اللي عطيتوها ليها تعطوها لغيرها من القنوات اللي صغيرة، يعني ماشي صغيرة لكن قناتي والله عندي وصفات على القنوات الكبيرة غير داوهم من عندي لانها حصرية. شتو كل مرة تحب تخلط في الكوزينة، تحب تخرج تكري des plats من عندها، لكن للاسف بما انهم قنوات كبار بانت الوصفة، وانا بما ان قناتي صغيرة ما بانتش. اذا لحقتوا لهذه النقطة ما تنسوش الاشتراك ما فضلكم وال j'aime للفيديو، واي اقتراح يعني ما تنسوش تكتبوه لي في التعليقات. نتعجبكم هذا الفيديو القصير.